الجميع في حالة ترقب والكل قلق. كيم يجعل العالم يعيش البروفة الأولى في الرعب النووي. صاروخ خرج من بلاده والتوقعات كانت تقول سيسقط في اليابان. مر من فوق طوكيو ثم سقط في المحيط الهادئ ليتنفس العالم الصعداء ويعود لتوازنه. لكن الربع الأخير من هذا العام لن يكون أقل هدوءا. أزمة لا تتوقف في أوروبا، وحرب لن تهدأ في أوكرانيا، والركود يضرب دول الغرب بكل قوة، والاضطرابات ستضرب مختلف أنحاء العالم. توتر يتبعه قلق والعالم على فوهة بركان، والربع الأخير يقول لن تنسوا العام 2022 أبدا. استعد، فهذا الفيديو سيطول قليلا لنشرح ما قد يحدث من حولك، لكن أولا ضع اشتراكا للقناة وفعل جرس التنبيهات لنبدأ. في ظل الخوف العالمي والرعب من نووي قد يضرب في أوكرانيا والمخاوف الكبيرة في أوروبا من الشتاء، نشر مركز ستراتفور للدراسات الاستراتيجية والأمنية الأمريكي تقريرا عن التوقعات خلال الربع الرابع من العام 2022، وفي هذا الفيديو نستعرض لكم ما قاله التقرير. تقرير ستراتفور وضع عدة قوائم لكل منطقة، لكنه ركز في البداية على أبرز الأحداث العالمية. 4 توقعات وضعها المركز عالميا. أولا، أوروبا لن تكون مرتاحة. توقع التقرير تفاقم أزمة الطاقة في القارة الأوروبية، إذ من المتوقع أن تتعمق أزمة الطاقة خلال الربع الأخير من العام، وذلك تزامنا مع استمرار ارتفاع أسعار الغاز الطبيعي والكهرباء، وهو الأمر الذي قد يؤدي لاضطرابات مالية كبيرة للأسر الأوروبية. مع ذلك، يشير التقرير إلى أن روسيا لن تقطع الغاز بالكامل عن القارة العجوز إلا في حال اندلعت حرب نووية أو زادت أوروبا من العقوبات. التوقع العالمي الثاني كان مرتبطا بالأول، فمن الوارد أن تتأرجح الدول الغربية على حافة الركود، فإن ارتفاع أسعار الطاقة والتضخم سيؤديان إلى تجديد السياسات النقدية، وذلك لخفض التضخم وخلق النمو، وهو ما قد يؤدي إلى الركود الاقتصادي في معظم دول الغرب في وقت ما. وفي حال قطعت روسيا الغاز سيصبح الركود واقعا، لأنه سيجبر الحكومات الأوروبية على تقليل استهلاك الطاقة، وهو ما يؤثر سلبا على النشاط الاقتصادي. وكل ذلك الركود لن يردع البنوك المركزية عن زيادة أسعار الفائدة. وعلى الصعيد الأوكراني، فليس من المتوقع أن تتوقف الحرب الأوكرانية، إذ أنها ستستمر وتتزايد معها العقوبات الغربية على روسيا، كما أن قدرة موسكو ستتراجع خلال الشتاء على الطرق الرئيسية. وفي الجانب الثاني، لن يكون لدى كييف القوة البشرية والموارد اللازمة لصد الروس دائما. آخر ما توقعه التقرير على المستوى العالمي جاء بعنوان اضطرابات في مناطق مختلفة من العالم، إذ أن الطلب الأوروبي الكبير على الغاز سيؤدي لارتفاع الأسعار عالميا، وهو ما سيضر بالنمو الاقتصادي لبعض الدول مثل الهند واليابان، كما سيعزز من الاضطرابات الاجتماعية والاقتصادية في دول مثل باكستان وبنغلاديش وغانا، في حين ستتجه الصين لاستخدام الفحم خلال الشتاء. وفي الأمريكيتين، سيزيد الضغط على الحكومات بسبب ارتفاع أسعار النفط. التقرير كشف أيضا عن التوقعات المحتملة لمنطقة الهندو باسيفيك، وفي الصين تحديدا من المحتمل أن يكشف مؤتمر الحزب الشيوعي الصيني المقرر عقده في 16 من أكتوبر 2022 عن ملامح السياسة الصينية المحلية والخارجية خلال السنوات ال5 المقبلة، الذي من المرجح أن يتم فيه التجديد للرئيس الصيني شي جين بينغ لفترة رئاسية ثالثة، إضافة إلى تعيين المسؤولين في المناصب العليا من الحزب الشيوعي وفي المكاتب البيروقراطية. ومن المحتمل أن يتم فيه أيضا تعيين مسؤولين في مناصب بارزة هم بالأصل مقربين من الرئيس الصيني ليستمر في ذات الخطط الاقتصادية والسياسية.
كما استبعد حدوث تصعيد كبير من جانب الصين بشأن تايوان. على الرغم من توقعه باستمرار التوترات في تايوان، فإنه استبعد حدوث تصعيد كبير من قبل الصين، وستتخذ الصين خطوات انتقامية مدروسة بعيدة عن الحرب، في الوقت الذي ستستمر فيه الوفود الغربية بزيارة تايوان. ومن المتوقع أيضا أن يكثف المرشحون من الحزبين الجمهوري والديمقراطي في الكونغرس زياراتهم إلى تايوان، وذلك قبل انتخابات التجديد النصفي في نوفمبر 2022 بهدف إظهار عدائهم للصين. وتوقع تقرير المركز تباطؤا للانتعاش الاقتصادي بمنطقة جنوب شرق آسيا، مما يزيد الضغط على الميزانية الوطنية بفعل عوامل عدة، وعلى رأسها انكماش التصنيع في المنطقة بسبب سياسات الإغلاق التي تفرضها الصين، والتي تتسبب في تخفيض إنتاج المصانع الصينية، وهو ما سينعكس على دول شرق آسيا، خصوصا في ظل الركود الذي ستعيشه الدول الغربية والولايات المتحدة، ما سيؤدي لانخفاض الطلب بشكل كبير للغاية. لذلك من المحتمل جدا أن تشهد العديد من الدول ارتفاعا في أسعار الغذاء والمحروقات، ما سيفتح الباب أمام الاضطرابات الاجتماعية خاصة في دول مثل إندونيسيا. كما لفت التقرير إلى إمكانية الإطاحة برئيس الوزراء الماليزي إسماعيل صبري، مما يؤخر تنفيذ سياسات التعافي الاقتصادي في ماليزيا. وبحسب التقرير من المرجح أن تشهد تايلاند احتجاجات واسعة النطاق على خلفية الدفع المستمر لإقالة رئيس الوزراء برايوت تشان أوتشا، الذي ينتظر حاليا حكما أوليا بما يخص دستورية الحد الأقصى لفترة ولايته بعد اتخاذ قرار بتعليق أدائه لمهامه. ومن الممكن أن تسبب تلك القضية غضبا شعبيا كبيرا في وقت قريب. وبالعودة للقارة الأوروبية من جديد، فتوقع التقرير أن تزداد الاضطرابات الاجتماعية والسياسية بالإضافة للاحتجاجات وزيادة في النشاط العمالي في أوروبا، خصوصا في بريطانيا وفرنسا وإسبانيا، وذلك لعدة أسباب وعوامل، أبرزها استمرار ارتفاع معدلات التضخم من جراء تواصل ارتفاع أسعار الطاقة، ومعها اتجاه البنك المركزي الأوروبي والبريطاني لتشديد السياسة النقدية. كما أوضح التقرير أن أوروبا قد تشهد حالة من الغليان الشعبي للمطالبة برفع العقوبات عن روسيا بهدف حل أزمة الطاقة، وهو الأمر الذي قد يفاقم الأوضاع أكثر، خصوصا أن الدول الأوروبية ستستمر في عملية البحث عن بدائل عن الغاز الطبيعي، وفي الوقت ذاته مد مخزونها بشكل أكبر وبسرعة كبيرة، وحتى التقنين في استهلاك الغاز بشكل عام، وهو الأمر الذي قد يؤدي لتعثر جهود تنفيذ الخطط الاقتصادية في إيطاليا وفرنسا وألمانيا. إذ توقع التقرير أن تصطدم الحكومة الإيطالية الجديدة مع قرارات الاتحاد الأوروبي، كما ستشهد كل من فرنسا وألمانيا حالة من عدم اليقين من الشعب تجاه الحكومة، وقد يجبر إيمانويل ماكرون على اتخاذ قرارات لن يرضى عنها الشعب الفرنسي. وفي القارة الأوروبية أيضا توقع تقرير ستارتفور ارتفاع احتمالية نشوب حرب تجارية بين الاتحاد الأوروبي وبريطانيا، وذلك بسبب القضايا المرتبطة بخروج لندن من الاتحاد الأوروبي، إذ من المتوقع أن تستمر الحكومة البريطانية برئاسة ليز تراس في التهديد بإلغاء أجزاء من بروتوكول أيرلندا الشمالية أو التحايل عليه بحجة أنه يهدد السلام في أيرلندا الشمالية، وذلك كون أيرلندا كان من المتفق أن تبقى ضمن اتفاق الاتحاد الأوروبي التجاري. وفي حال استمرت بريطانيا بالرفض قد يؤدي لاندلاع حرب اقتصادية بين الطرفين. الشرق الأوسط أيضا لم يغب عن التقرير الكبير، والذي أكد فيه أن من غير المحتمل أن تتمكن القوى الغربية من التوصل إلى اتفاق مع إيران بشأن برنامجها النووي قبل نهاية العام الحالي على الأقل، الأمر الذي يهدد بنشوب صراع إقليمي في منطقة الشرق الأوسط، خصوصا بين إسرائيل وإيران.
فالقيادة الإسرائيلية من المتوقع أن تتطلع إلى زيادة وتيرة هجماتها ضد البرنامج النووي الإيراني، والتقرير يرى أنه إذا انهارت المفاوضات النووية في فيينا بالكامل سيكون من غير المرجح التوصل إلى اتفاق نووي خلال الأشهر أو السنوات المقبلة. لذلك ستتجه طهران إلى تعميق علاقتها بروسيا والصين والدول غير المتحالفة مع واشنطن. وقد قدم التقرير رؤيته فيما يتعلق بكل من مصر والمغرب باعتبارهما دولتين واقعتين في منطقة الشمال الإفريقي، حيث توقع لتلك المنطقة تراجعا في النمو الاقتصادي العام. أما بالنسبة إلى مصر فمن المحتمل أن تلجأ الحكومة المصرية إلى إجراء إصلاحات مالية بهدف تأهيلها للحصول على قرض إضافي من صندوق النقد الدولي. أما المغرب من المحتمل أن تنخفض شعبية الحكومة الحالية بينما تكافح لتعزيز الاستقرار الاقتصادي، نظرا إلى ما تواجهه من تضخم وجفاف ألحق أضرارا اقتصادية هائلة وخاصة في القطاع الزراعي. وقد رجح التقرير استمرار التوترات بين الجماعات الشيعية في العراق خلال الربع الأخير من عام 2022 مما يعيق تشكيل الحكومة الجديدة، وقد يدفع إيران للتدخل بشكل أكبر على الأرض ويتسبب في تفاقم المخاطر الأمنية، والتي قد تفضي لاندلاع أعمال عنف وتشجيع الميليشيات على حمل السلاح بما يقوض سلطة الدولة ويهدد عمليات تصدير النفط العراقي. فيما رجح التقرير أن تلعب طهران دورا لتهدئة الأوضاع والدفع باتجاه تسوية سياسية في العراق، وذلك بسبب ارتباط مصالحها في بغداد، ومع ذلك لن تتمكن من التوصل إلى حل يرضي جميع أطراف الصراع في العراق. أما في لبنان فسيستمر تردي الوضع الاقتصادي والأمني نتيجة الخلافات السياسية، حيث لن يتمكن لبنان من الوفاء بالمتطلبات اللازمة لتأمين الحصول على قرض من صندوق النقد الدولي، ولهذا ستستمر المساعدات الدولية الموجهة لأغراض إنسانية فقط، حيث من المتوقع أن يفشل لبنان في الوفاء بالمواعيد السياسية والتشريعية النهائية للحصول على القرض الدولي، ما سيؤدي بشكل مباشر لتفاقم الأوضاع الاقتصادية لدى المواطنين وارتفاع حالات الغضب الشعبية من السياسات الحكومية التي قد تؤدي في النهاية لصراعات مسلحة بين الجماعات المختلفة، ناهيك عن احتمالية تصعيد إسرائيلي ضد حزب الله في الجنوب. وفي المملكة العربية السعودية توقع التقرير إجراء إصلاحات جديدة لتحقيق رؤية التنمية لعام 2030، وذلك على المستويين التنظيمي والاجتماعي لجذب المستثمرين في ضوء تراجع معنويات المستثمرين على خلفية الحالة العامة للاقتصاد العالمي، حيث إن مبادرة الاستثمار المستقبلي في المملكة ستكون بمنزلة بداية دعامة جديدة لرؤية 2030. أما في المنطقة الأوراسية توقع التقرير عدة أحداث يأتي على رأسها استمرار التدخل العسكري الروسي في أوكرانيا، حيث ليس من المرجح أبدا أن يتم الاتفاق في الوقت القريب على وقف لإطلاق النار، كما أن التراجع الأخير للقوات الروسية لحساب القوات الأوكرانية قد يدفع الأخيرة لرفض أي عملية تفاوض كونها تعتبر نفسها المنتصرة في الوقت الحالي. وقد توقع التقرير انخفاض الدعم المحلي الروسي للحرب الأوكرانية، إذ أن حظر الاتحاد الأوروبي للنفط الروسي يدخل حيز التنفيذ في 5 ديسمبر المقبل، بجانب احتمال تحديد سقف سعر للنفط من قبل مجموعة السبع الكبرى، بالإضافة لصعوبة إمداد موسكو المشترين البديلين عن الدول الأوروبية بسبب نقص الناقلات، الأمر الذي سيؤدي لتسريح الكثير من العمال في القطاع النفطي في ظل الضغط عليه، وفي ذات الوقت الضغط على الميزانية الروسية العامة التي تتكلف في الحرب الأوكرانية، الأمر الذي يقود إلى انخفاض في الدعم المحلي للحرب خصوصا مع إعلان التعبئة الجزئية. أما الصراع بين أرمينيا وأذربيجان فقد توقع التقرير إحراز تقدم في الاتفاق بين الطرفين، والذي سيفضي لوقف إطلاق نار شبه دائم في الأشهر القادمة، لكنه في ذات الوقت
لن يكون اتفاق سلام دائم بين الطرفين، وقد تتدهور الأوضاع في أي لحظة. وأشار التقرير إلى احتمالية اتجاه كازاخستان إلى تعزيز علاقاتها بروسيا، حيث أكد أن الرئيس الكازاخستاني قاسم جومارت سيولي أهمية كبيرة لتعزيز علاقات بلاده بروسيا، ويشمل ذلك أشكال التعاون التقليدي عبر منظمة معاهدة الأمن الجماعي، وذلك على الرغم من استياء موسكو من تعهد كازاخستان بتطبيق انتقائي للعقوبات على روسيا لتجنب الوقوع تحت طائلة عقوبات ثانوية من قبل الغرب. وبعيدا قليلا نحو أفغانستان، أشار التقرير إلى احتمالية عودة العنف للبلاد، حيث ستظهر جماعات متطرفة من جديد للواجهة، وستفتح حربا مع طالبان في البداية، ما سيعيد النار للبلاد من جديد. وفي البرازيل بعيدا، سيتراجع النمو الاقتصادي أكثر متأثرا بالركود العالمي العام. إذا فاز المرشح اليساري لولا دا سيلفا في الانتخابات الرئاسية في أكتوبر الجاري، فإن الحكومة البرازيلية الجديدة ستزيد الإنفاق الاجتماعي وستدعم الفئات العامة من الشعب، وذلك من شأنه أن يضغط على ميزانية الدولة ويساهم في تباطؤ النمو الاقتصادي بسبب اتباع البنك المركزي لسياسات تقشفية، ما يؤثر بدوره على قطاع الأعمال. كما قال التقرير أن تشيلي ستعيش حالة من عدم يقين بسبب صياغة دستور جديد، وأشار إلى تحسن المناخ الأمني بكولومبيا من جراء اتفاقية السلام التي ستعقدها الحكومة مع العديد من الجماعات قريبا. أما المكسيك فستشهد اضطرابات إثر تراجع قطاع التصنيع، إذ سيتم تقليل استيراد واشنطن والدول الأوروبية للسلع المصنعة في المكسيك، وذلك بسبب ظروف تلك الدول الاقتصادية، بالإضافة إلى أن الجفاف في شمال المكسيك سيرفع أسعار الحبوب، ما سيؤدي إلى تفاقم مستوى البطالة في البلاد. تقرير ستراتفور أكد أن كل ما ذكره هو مجرد احتمالات مبنية على دراسات أجراها المركز في الفترة الماضية، والتي تحكمها مؤشرات تظهر تباعا للعالم. وقد غاب عن التقرير الحدث الذي يتحدث عنه الجميع، وهو اندلاع حرب نووية أو صراع نووي في أوروبا، لكنه حمل الكثير من التوقعات المأساوية والصعبة للكثير من دول العالم، ويبقى الواقع القادم هو من سيحكم ما سيحدث، وإلى أين ستصل الصراعات والاقتصادات العالمية، وتبقى الحرب الأوكرانية العامل الرئيسي في كل تلك التوقعات. فماذا ينتظر العالم برأيك؟